السلام عليكم. دونك من بعد الفيديو اللي كنا خدمنا او الحصه اللي كنا خدمنا اللي كانت عندها علاقه بالكونتابيلتي سوسيتي، اللي كنا شرحنا فيها البارتي ديال لافيكتاسيون طبيعه الحال من الاول حتى الاخر. دونك كيف ما كتشوفوا هذه كانت عباره على واحد المراجعه ديال هاد الشابيتر. دونك خدمنا فيها جميع الحالات اللي كيتعلقوا بالشابيتر ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا، ولكن من ناحيه ديال الحساب. دونك اخر حاجه كانت بقات لنا هي الجورنال، هي اللي غنحاولوا نخدموا عليها دابا. الوغ غادي ناخذ الى عقلتو معايا اخر مثال كنا درنا في الحصه ديال لافيكتاسيون. كان عندنا واحد التمرين وخدمنا الحساب ديالو من الاول ديال حتى الاخر طبيعه الحال. دونك في الاخر لا فالور الاخرى اللي كانت خرجت لنا كان خرج لنا واحد الغوبور نوفو سولد كريديتور ديال 9000 درهم. عندي جوج ديال الملاحظات قبل ما نهضر على الجورنال. دونك كما كتلاحظوا التمرين، وهاد القضيه بزاف ديال لي زيتيديون كيسولوني عليها. كيقول لك دابا حنا هاد التمرين ديال لافيكتاسيون دو ريزولتا ولا الريبارتيسيون دو بينيفيس اللي كنديرو عنده علاقه بواحد السنه معينه. شكون هي لو 31 12 ان. بمعنى باش نديطاي لكم اكثر، مثلا هذا هو التمرين اللي كنا خدمنا عليه. قلت لكم كو هاد الريزولتا ولا هاد الريزولتا نيت ديكزيرسيس هذه اللي كانت 95000 درهم، راه هو البينيفيس ديال اش من عام، ديال 31 12 ان. داكوغ. ولكن الاخوان فملي كتجي كتقرا في التمرين كتلقى واحد لادات ديال ان بلس ان. دونك كيفاش حنا بغينا نديرو الريبارتيسيون الريزولتا في هاد لادات، وهنا كيجي كيقول لك مثلا لا جولي ولا سومبلي جينيرال اوردينير راه ديسيدا امتى ديسيدا شي نهار 15 3 ان بلس ان. بزاف ديال الدراري كيتلهوا بنقول لكم هاد القضيه بان الشركات راه ما كيديروش الريبارتيسيون في الاخر ديال العام، نو كيديروا الريبارتيسيون البينيفيس الاخر العام في واحد لادات اخرى. مثلا حنايا في عام 2020، دونك راه هاد الشهور اللي حنا في 2020 يعني من شهر واحد حتى لشهر مثلا 12، في شي شهر من هاد الشهور واحد الشركه غدير الريبارتيسيون ديالاش ديال الاخر العام اللي قبل، يعني ديال 31 12 2019. داكشي علاش كتسمى ريزولتا دافيكتاسيون. دونك نتفاهموا واحد القضيه باش تفهموها كوم برينسيپ في الكونتات سوسيتي. في الشابيتر ديال لافيكتاسيون عندك جوج ديال لي دات. شوف معايا، عندك 31 اولا نمشيو دقه دقه، عندنا عام 2019. دونك في هذا عام 2019 الشركه خدمت على مده ديال 12 شهر، دونك 12 موا. داكوغ. فاش خدمت في هاد 12 شهر في الاخر يعني اخر نقطه غتكون غياليزات واحد البينيفيس اللي هو ديال 31 12 2019. هذاك البينيفيس الاخوان اللي غياليزات غير هذا غير مثال، غياليزات بينيفيس ديال 100000 درهم ربحات. هذاك البينيفيس الا بغات دير ليه الريبارتيسيون ديك الساعه اش كيتسمى؟ راه كيتسمى ريزولتا نيت ديكزيرسيس، وراه هي اللي السميه اللي كتعطى في التمارين ريزولتا نيت ديكزيرسيس. بحال هنايا مثلا هاهي مكتوبه ريزولتا نيت ديكزيرسيس. مي الشركه شنو كدير؟ ما كتفرقش، ما كديرش الريبارتيسيون ديال الربح في هاد الوقيته، نو كتسنى بلاتي حتى يبدا العام. ما تعرف يجرى شي مشكل وسط هاد العام، وقع شي فايات يسدوا الشركات، دونك كنتسناو حتى العام اش من عام اللي هو 2020. وكنشوفوا على حسب القرار ديال اللجنه شي دات شي شهر من الشهور ديال عام 2020 هي اللي كنديروا الريبارتيسيون ديالاش ديال الربح اللي كنا درنا هنايا. الوقيته فاش انا غندير ليه الريبارتيسيون ما كيبقاش يتسمى ريزولتا نيت ديكزيرسيس، نو كيولي كيتسمى ريزولتا نيت دافيكتاسيون. وكيف ما عارفين الدراري انا كنخدم بلي كونط بزاف، الريزولتا نيت ديكزيرسيس الكونط ديالها الاخوان 11 91، مي الريزولتا نيت دافيكتاسيون 11 81. داكشي علاش في الجورنال غنخدموا بهادي. داكوغ. كاين مثال اخر، تخيل معايا الا في الاخر العام الشركه ما غياليزاتش ربح، كانت عندها خساره، ما كيبقاش كيتسمى ريزولتا نيت ديكزيرسيس. هذا الا كان ربح كيتسمى سولد كريديتور، هذا هو الكونت ديالو. مي الا كانت عندها خساره كيتسمى حتى هو ريزولتا. ها انتم كما كتشوفوا مكتوبه ريزولتا، ما عارفين حنا واش ربح ولا خسر، المهم هو واحد النتيجه ريزولتا عاوتاني نيت ديكزيرسيس. ولكن هاد المره الا كان خساره كتسمى سولد ديبيتور، الكونت ديالها 11 99. لا ميم شوز الخساره طبيعه الحال راه كاين عندها واحد الطريقه. المهم كاينه غازوني دافيكتاسيون حتى هذه راها سولد كريديتور،
وإلا كانت عباره على خسر، يعني هذا الخسر هذه مثلا جينا بينا نشوفوا شنو في واحد لا دات في عام 2020 بينا نشوفوا شنو القرار اللي غنديروا معاها. فكتسمى حتى هي ريزولتا نيت دافيكتاسيون. الكونت ديالها 1189. وباش كنفرق بيناتهم حيت في السميات بحال لي كونت الا شتي ما غتفهم بان راه هذه ربح وهذه خساره. هذه كتسمى سولد ديبيتور، دونك هذه بلوس وهذه. المهم داكشي غادي يقول لك سولد كريديتور راه كنعنيو به نو، لي كونت ديال الباسيف كيمشيو العكس ديال لاكتيف. دونك هذه غير واحد الملاحظات اضطريت انني نذكرها. دابا غادي نجي نحاول نخدم معكم الجورنال بطريقه بسيطه بعيد على التعقيدات، بواحد الطريقه اللي تبقاو ديما عاقلين عليها في اي تمرين. الوغ اخوان، في اي تمرين اول عنصر كيكون عندنا في الريبارتيسيون هو داك البينيفيس. طبيعة الحال البينيفيس هنا غادي ندير كو الحالة الأولى. دونك البينيفيس اشنو كيجي تحت منو نورمالمون مباشرة؟ الريزيرف ليغال. هذا باش كيجي الغوبور انوفو. اش من غوبور انوفو؟ داك الغوبور انوفو اللي كيجي تحت الريزيرف ليغال بالضروري خاص يكون سولد كريديتور. داكوغ؟ شنو كيجي مثلا؟ ممكن يكون عندنا ريزيرف فاكولتاتيف، ريزيرف ستاتيوتير، اي البروميير ديفيدون، دوزيام ديفيدون، وكيكون عندنا واحد الخارج. هذاك الخارج كيكون هو عباره على غوبور انوفو. دونك انا الاخوان غادي نخدم على الحاله الاولى باعتبار ان الغوبور انوفو ديال الاول العام كان موجب، دونك سولد كريديتور. دونك شوفوا معايا الجورنال كيفاش كيكون. تراسيو الطابلو ديالنا اللي غنبازيو عليه في الجورنال سيتيرا. يفاسيو البلاصه ديال الو اخوان، كاينين جوج ديال الجورنالات. هادشي اللي كان بعدا في لافيكتاسيون ماشي بحال الكونستيتيسيون. كاين جوج ديال الجورنالات. الجورنال الاول اشنو كنديروا فيه؟ كنديروا الغو كلاسمون. كيفاش الغو كلاسمون؟ دابا الاخوان هاد البينيفيس حنا اللي كنديروا ليه الريبارتيسيون، راه مثلا غنكونوا كنديروا الريبارتيسيون في ان بلس 1، ولكن واش هو في الحقيقه هاد البينيفيس ديال ان بلس 1؟ نو، البينيفيس في الحقيقه راه ديال 31 12 ان، يعني راجع لعام ان، وحنا ما كنديروا الريبارتيسيون ديال ان بلس 1. الغو كلاسمون يعني كناخذ الريزولتا نيت ديكزيرسيس وكنغوكلاسي الريزولتا نيت دافيكتاسيون. هنا كنجي كنحط 11 81. الوغ شوفوا معايا كو هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا في الطابلو دو ريبارتيسيون غنكتب قدامهم لي كونت ديالهم. دونك اول حاجه كتبدا بها في الجورنال هاد البينيفيس هذا، دونك هذا غنسميه اكس. دونك هاد اكس كيتحط هنا وكيتحط هنا وكيعاود يتحط هنايا. داكوغ؟ اولا نعطيهم السميات ديالهم بلا ما نديرو ديك اكس، نكتب مباشره البينيفيس مثلا. دونك غادي ناخدو. الوغ شنو كنحط هنا؟ كنحط البينيفيس وكنحطو هنايا. دونك الجورنال الاول ساهل ما فيهش حاجه كلاسمون، اللي تركزوا معايا فيه هو الجورنال الثاني. دونك شكون هما العناصر اللي غادي تحطوا؟ بطبيعه الحال العناصر اللي خصهم يتحطوا الاخوان بالترتيب. كنجيو 11 40 ديال من؟ هو ديال الريزيرف ليغال. دونك باش نسمو واحد غادي تبقاو عاقلين عليها. هاد الجورنال هذا قسموه على جوج ديال البارتي، فيه البارتي ديال الديبي وفيه البارتي ديال الكريدي. ياك كاع العناصر اللي عندكم هنايا الا كانوا كيتنقصوا كيتحطوا هنا، والا كان شي عنصر غادي يتزاد ها فين كيتحط. دونك ردوا معايا البال عافاكم. بحال دابا هنا مثلا شكون اللي غادي يتزاد؟ الغوبور انوفو طبيعه الحال الاشاره ديالو بلوس، يعني سولد كريديتور. دونك باغ كونطخ الريزيرف ليغال والريزيرف فاكولتاتيف ستاتيوتير بروميير دوزيام ديفيدون هادو مالهم؟ هادو الاشاره اللي كتكون قدامهم يعني كيخصهم يتنقصوا من البينيفيس، الا الغوبور انوفو اللي خصو يتزاد. علاش؟ حيت سولد كريديتور. دونك اي حاجه كتزاد كتكون في الديبي، اي حاجه كتنقص غادي تكون في الكريدي. دونك شنو حطينا هنا؟ 11 40 اللي هو الريزيرف ليغال. شنو اخر غادي نجي تحت من كما قلت لكم خصنا نمشيو بالترتيب. 11 ما غنديرش هاد 61 نسبق الاخر باش ما يتلفكمش. شكون اللي غادي هنا فيه شويه ديال الصعوبه؟ هو الغوبور انوفو. علاش؟ حيت كاين الغوبور انوفو الاول العام والاخر العام، وكاين الديبيتور والكريديتور. انا غنسى دابا واش كاين شي حاجه سميتها غوبور انوفو. داكور؟ شكون اللي غنحط في الجورنال؟ ها انتما غادي نحط البينيفيس، نحط الريزيرف ليغال، نحط هذا لي غوبور انوفو نخليهم بلاتو واحد شويه. دونك الكونت اللي غادي تحط دابا هو 11 51 11 52. بطبيعة الحال طلتو بلون كونطابل غادي تلقاو السميات ديالهم، وانا او ميم طون كنكتب هنا قدامهم شنو كيعنيو. 11 51 عندها علاقه بالريزيرف ستاتيوتير، 11 52 الريزيرف فاكولتاتيف.
راه ماشي كيعني ان الجورنال خاص يكون بحال هكا، راه ممكن شي تمرين ما تلقاش فيه الريزيرف ستاتيتير، تلقى شي تمرين ما تلقاش فيه ريزيرف فاكولتاتيف. دونك اللي كاين كنحطوه، ما كاينش ما كنحطوش. دونك لحد الساعه شنو حطينا؟ البينيفيس حطيناه في بلاصتو، هانتوما اللي حطيتها غادي نضرب عليها باش مابقاوش نرجعوا لها. البينيفيس، ريزيرف ليغال، ريزيرف فاكولتاتيف، ريزيرف ستاتيتير. اش اللي بقى لينا الاخوه؟ بروميير ديفيدون، دوزيام ديفيدون. هادو ما كاينينش في الجورنال، ما كاينش في بلون كونطابل. شنو كدير؟ كتجمعهم مع بعضياتهم، وإلا جمعتي البروميير ديفيدون مع الدوزيام ديفيدون اش كيعطيك؟ القضيه راه معروفه. دونك بروميير ديفيدون زائد دوزيام ديفيدون كيعطينا الديفيدون جلوبال. كتشد الاخوان هاد الديفيدون جلوبال ياك، وكتضربو في 85%، وكتعاود كتضربو في 15%. الا ضربتي في 85% داك الخارج كيتسمى ديفيدون جلوبال نيت، وإلا ضربتي في 15% كيتسمى تي بي ا. داكوغ؟ انا تي بي ا جو بونس تاكس برودوي سور لي زاكسيون بحال هكا، ولا ديفيدون جلوبال نيت اولا ديفيدون ا بي. هاد جوج تاع لي كونط غنخليهم بالحمر باش تبقاو عاقلين عليهم. بالنسبه للكونط تاع لي ديفيدون اللي كيتخلصوا، اللي هو كيمثلوا 85% من الديفيدون جلوبال، الكونط ديالهم هو 44 على ما اظن 67، و تي بي ا جو بونس 44 57. باردون هادو غلطت فيهم. كو ديفيدون جلوبال نيت الكونط ديالو 44 65، تي بي 44 58. بطبيعه الحال نضربو تليله على الجورنال باش تشوفوا المعنى ديال هاد جوج ديال لي كونط. دونك نشوفوا اكستري ديال بلان كونطابل. دونك الكونط الاولاني اللي خدمنا عليه قلنا 44 65. دونك نشوفوا 44 65. دونك كما كتلاحظوا ها هي اسوسي ديفيدون ا بي، يعني داكشي اللي غادي تخلص بالنسبه لي زاسوسي. الربح تاع لي زاسوسي ولا زاكسيونير كيتسمى ديفيدون. الكونط الاخر اللي خدمنا عليه 44 58 راه بحال سوا 57 58. ان بوي تاكس بي او لا ايطا اوتر كونط كريديتور. نورمالمون نخليو حنا غير هادي 44 57 كو هما لي زامبو. حيت هاد الكونط هذا كيفاش كيتفهم؟ دابا نورمالمون الشركه، دوك الناس اللي خدامين في الشركه، ماشي الناس اللي خدامين انما لي زاسوسي مالين الشركه، الربح ديالهم ما كياخذوش من البينيفيس حتى كنحيدوا لي ريزيرف. داكشي اللي بقى اللي هو اللي كنفرقوا عليهم. داكشي اللي بقى شنو هو الديفيدون جلوبال، ولكن الربح ديالهم ما كياخذوش كله، كياخذوا منه فقط 85%. علاش 15% كتمشي بحال عباره على شي ضرائب بحال شكل لي لامبو سور لو ريفوني. دونك عندنا جوج تاع لي كونط، كاين 44 قلنا 58 حيدها نديرو نيشان 57. دونك 44 57. طبيعة الحال واحد القضية مثلا كنشوف بزاف تاع لي فاكولتي كيفاش كيخدموا، فهمتي كل واحد عنده الطريقة ديالو. بحال مثلا هاد الناس هادو اللي هنايا خداو الكونط ديال 44 65 حطوه كامل، ما كيفرقوش. دونك هنايا اوبليجي لك تكون كتحترم طريقة البروف ديالك. هنا فين كيكون شوية الصعوبة في لي موديل مثلا ديال الكونطات سوسيتي ولا يعني ديما خصك تحترم لا ميثود ديال البروف. الوغ قلنا 44 هنا غنسبقوا 57 وهنا 44 65 باش نبينوا اشنا هي 44 57 و 44 65. هاهي غندير اونتر بارونتيز، كتاخد ديفيدون جلوبال وكتضربو في 15%، وهنايا كتاخد ديفيدون جلوبال وكتضربو في 85%. داكوغ حتى الساعه مزيان. اش اللي بقى لينا الاخوان؟ الغوبور انوفو. الغوبور انوفو قلت لكم شويه كيرون، مي حنا غنحاولوا نخدموا عليه بواحد الطريقه بسيطه، كتبغي فقط منكم شويه ديال التركيز. دونك باش ما نتلفكمش معايا بزاف، الغوبور انوفو الاخوان كاينين جوج ديال الانواع. دونك ار ا ان الغوبور انوفو كاين جوج ديال الانواع. كاين ديبي داني دي ا دي اف فان داني باردون. دونك نديرو غير دي اف بلا ما نكثروا علينا. دي شنو كنقصد بالدي؟ يعني ديال الاول العام، اف ديال الاخر العام. بحالاش مثلا ديال ديبي دلاني كما مثلا هذا الغوبور انوفو اللي كان هنا راه ديال الاول العام، داكوغ، وهذا اللي كنلقاه هو اف هو ديال الاخر العام. المهم سوا ديال ديبي دلاني سوا ديال فان داني كاين فيهم جوج، كينقسموا لجوج. بالنسبه لديبي دلاني غنديروه مثلا بالخضر. كاين غوبور انوفو سولد ديبيتور يعني الموا، وكاين غوبور انوفو سولد كريديتور.
بلس. دابا نتكونسونطراو غير مع ديال الاول العام فقط. دونك الاخوان الغوبور انوفو ديال الاول العام شنو قلنا على حسب الجمله اللي كيتنقص كيكون هنا واللي كيتزاد كيكون هنايا. بالنسبه للغوبور انوفو سول ديبيتور الكونت ديالو 11 69. الغوبور انوفو سول كريديتور الكونت ديالو 11 61. الوغ ساهله. الا كان غوبور انوفو هو في الحقيقه في التمرين ميمكنش تلقاهم بجوج، يعني داك تاع الاول العام ميمكنش تلقاهم بجوج. بحال مثلا في هذا التمرين هذا كان هنا غوبور انوفو كيف كان سول ديبيتور هو اللي كنا نقصنا، دونك ميمكنش تلقى سول ديبيتور و كريديتور. باغ كونطخ الاول العام ماشي هو ديال الاخر العام. دابا انا كندوي الاخوان غير على ديال الاول ديال العام. دونك الا كان الاول العام بالموا ديبيتور الكونت ديالو 11 69 فين كيتحط هنايا ها هي 11 69. واخا ما حطامش انا الترتيب مي غير باش نبينوها هي ار ا ان اس دي سول ديبيتور. مي الا عطاوك في التمرين غوبور انوفو ديال الاول العام وكان بالبلس غادي يتحط في هاد الجهه. دونك كنا نحاولوا نديرو واحد شويه الازاحه باش يبقى لينا ليسباس اي فوالا. دونك الا عطاونا الغوبور انوفو ديال الاول العام وكان بالبلس فين غنحطو 11 61. دونك هاهي ار ا ان سولد كريديتور. نتمنى العمليه تكون مفهومه سي بون. دابا نجيو الاخوان الغوبور انوفو ديال الاخر العام حتى هو فيه جوج ديال الاحتمالات. يا اما الخارج الاخراني يكون عندنا سولد ديبيتور يعني المواه، او لا يكون الخارج الاخراني بالبلس سولد كريديتور. لي كونت كيبقاو بحال ما كاينش مشكل بين غوبور انوفو الاول العام والاخر العام. هنايا 11 69 وهنا 11 61. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا معايا الاول العام ما نبقاش نعاودها. نجيو دابا الغوبور انوفو الاخر العام. الاخر العام الاخوان بحال مثلا في هاد ليكزار شنو كان خرجت لنا 9000 يعني سولد كريديتور. هنا راه كندوي هاد الجهه. هنا كاين واحد المساله شتي الا فهمتوا هاد الشيء مزيان. هاد الغوبور انوفو الاخوان كيمشي بالعكس. كيفاش بالعكس؟ شنو غادي دير انت باش ما تلفش؟ دونك مثلا غادي نشد انا هاد التمرين اللي كنا خدامين عليه هنايا. دونك غادي نهبط بالاكرون. الوغ انتبهوا معايا بالنسبه لهاد الحاله ديال ليكزيرسيس اللي كنا خدامين عليه ديك المره اللي كنت شرحت به لافيكتاسيون دو ريزولطا نيت. خرج لنا واحد الغوبور انوفو. شوف شنو غادي دير. غادي نديرو الازاحه بحال هكا. هاد الغوبور انوفو باعتبار انه سولد كريديتور يعني بالبلس. الا جيت طلعتو هنا الفوق داكوغ في نظركم الخارج شحال غادي يولي؟ راه باين الخارج غادي يكون زيرو على الزيرو. فكنت درت هذا ناقص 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 كانت عطاتني 9000. ديك 9000 الا رديتها هنا رجعت رجعت هنا ودرنا ليها المواه. ولكن هاد الغوبور انوفو اللي درنا ليه المواه في الاصل هو شكون هو؟ واش كريديتور ولا ديبيتور؟ دونك كتشوف الاصل ديالو كريديتور، ولكن ملي حطيناه في الطابلو تنقص ولا تزاد؟ تنقص. وشنو كيقول لي المنطق ديال الجورنال؟ اي حاجه كتنقص فين كتكون؟ هنايا. دونك الاخوان الغوبور انوفو ديال الاخر العام كيمشي بالعكس ديال المنطق. بمعنى الا كان هو كريديتور راه كيتحط في البارتي ديال هاي كريدي. هذه سهله. كان ديبيتور كيتحط في الديبي. سي بون. نتمنى ان هذه تكون مفهومه. بالنسبه للغوبور انوفو ديال الاول العام شوف كتمشي لي مع الاشاره ديالو. هذه لقيتني تخرجكم الغوبور انوفو ديال الاول العام سير ليه مع الاشاره ديالو سولد ديبيتور سولد كريديتور. داكوغ عطاو لك بالمواه حطوه في جهه المواه، عطاو بالبلس حطوه في جهه البلس. ديال الاخر العام سير مع السميه. دونك هانتوما هذا راني كنعاودها. هذا كنمشيو الاخوان مع قلنا مع الاشاره. هاي غندور عليها ندورو لها بشي كولور باين بعيد على الاحمر مثلا. معاش كنمشيو قلنا مع الاشاره وما ننساش هنا الاشارات. دونك بالنسبه للغوبور انوفو ديال الاول العام ديال الاخر العام سير مع السميه. بحال مثلا هاد الغوبور انوفو هذا اللي لقينا هنا في الاخر. دونك هاد القضيه غير نحيدها باش ما تلفكمش. كما قلت لكم حنا لوبجيكتيف ديالنا هو نحاولوا نبسطوا لكم لانفورماسيون، نبسطوا لكم لا ميثود كيفاش غتصايبوا التمرين ماشي نعقدوا المسائل. هاد الغوبور انوفو الاخوان ديال الاخر العام شنو سميتو؟ سولد كريديتور. فين خاصو يتحط؟ في جهه الكريدي صافي بلا ما نبقاو نعقدوا المسائل. الوغ هذا سولد ديبيتور فين كيتحط؟ ها هي سولد ديبيتور فين غيتحط؟ غيتحط في الديبي. الكونت ديالو ها هو 11
69. هذا سولد كريديتور غادي يتحط في الكريدي. هاهي 11 61. دونك هادو نحاول نكحزهم واحد شويه بيسكو ولا عندي هنا الزحام. دونك هاهي 11 61 وهذا 11 69. دونك سمحني باش نقاد هادشي. نتمنى ان العمليه اللي درنا دابا تكون مفهومه. كما قلت الغوبور انوفو ديال الاول العام كنمشيو مع الاشاره، ديال الاخر العام كنمشيو مع السميه. دونك هادو اللي حطينا بالموف هما لي غوبور انوفو ديال الاخر العام اللي مشينا ليهم مع السميه ديالهم. دونك بحال هكا مزيان. الوغ ما ننساش هادو اللي بالحمر، فهمتي، بلا ما نبقى شنو اللي بقى لينا. هذا اللي بالموف شنو هو؟ عباره على غوبور انوفو حنتحط في الكريدي، يعني راه سولد كريديتور، وغندير سلاش اف باش تسمو يعني تاع الفان داني. هذا حتى هو غوبور انوفو سولد ديبيتور سلاش دي، يعني الدي بي ديال لاني. دونك هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبه للجورنان. دابا خذوا اي تمرين كيف ما بغا يكون وصايبوا الجورنان ديالو سي بون. وكيف ما كنقول لكم واحد القضيه، ان هاد الجوج هادو اللي بنفس الكولور ميمكنش يتجمعوا، هادو ميمكنش يتجمعوا، مي ممكن تلقى واحد من هذا وواحد من هذا. نتمنى ان العمليه الاخوان تكون مفهومه. ممكن تلقاه واحد من هذا وتلقاه واحد من هذا، اما باش تلقى هادو بجوج في نفس التمرين لا، حيت ميمكنش في الاول العام يقول لك راه ديبيتور وكريديتور وفي الاخر العام تلقى ديبيتور وكريديتور. ممكن الاول العام تلقى ديبيتور والاخر العام ديبيتور، الاول العام كريديتور والاخر العام كريديتور والعكس. دونك هادشي اللي كان اخوان بالنسبه لهذا الفيديو، كو حاولت نخليه خصيصا غير انني نشرح به الجورنال ديال لافيكتاسيون. والسلام عليكم.